مساء الخير. مساء النور. دكتور شرب النحاس، يا اهلا. بنبلش معك امين عام مواطنون ومواطنات في دوله. قديش اليوم بتلاقي انه قادرين بعد نحن كشعب نصمد بظل كورونا وانهيار اقتصادي، والناس هي ببيوتها عم تسمع او عم تشوف الخوف بعيونها، شو بده يصير بمصرياتها، بودائعها بالبنوك، شو بده يصير اساسا باشغالها اللي من بعد ما ترجع تفتح الاشغال اذا حيبقوا ولا ما حيبقوا. مسألة الوباء تبع كورونا أكيد مدعاة قلق كبير، وهالقلق طغي على الناس بلبنان وبالعالم. بس لازم ما ننسى، مش كل ما حصل شيء بننسى كل شيء قبله. إنه نحن صابنا كورونا مثل ما صاب العالم كله، بس عنا قبل كورونا ومع كورونا وبعد كورونا شيء اللي هو إنه البلد مفلس. وبالتالي ما بيجوز ننظر لكورونا وكأنه بديل، كأنه برنامج حل محل برنامج ثاني، انه لا نسينا هوديك. واكثر من هيك، في اشياء كثيره عم تنعمل بمعرض مواجهه كورونا يلي عم بيكون شديد التاثير سلبا طبعا على مسار المجتمع لناحيه الافلاس. يعني رح ناخذ من الشغلات الكثير بسيطه، انه وزاره الداخليه لقيت مناسب قال بحجه محاربة كورونا انه تشيل الخيم يلي كانت قاعدة بساحة العذرية مثلا حتى تتمحي ذاكرة الانتفاضة. هيدا بيمحي دكتور؟ يعني ما رح ترجع تكمل هذه الثورة؟ عم بيستفاد من مسألة كورونا، مش مسألة المساعدات اللي بيقدموها الناس لبعضهم، إنما عم بيستفاد من مسألة كورونا لإعادة إحياء أدوات ذاتها تبع الحرب الأهلية يلي هي تفييش الاسامي وتوزيع الكراتين والاعانات وشراء الولاءات والذمم. اللي عم بيصير اليوم بالمناطق وبالضياع او تحديدا برات بيروت مساله توزيع المساعدات من قبل الاحزاب، لانه البعض بيعتبره واجب اجتماعي. لا، منه واجب اجتماعي، واجب الدوله منه واجب اجتماعي، لا احزاب ولا شيء. بس احساس بالمسؤوليه بضل غياب الدوله. لا احساس مسؤوليه ولا شيء. لو نحن بموقع المسؤوليه، كل هذه التبرعات يلي عم بتقوم فيها الاحزاب تنضوي ضمن اطار الدولي، والمساعدات الخارجيه ايضا ضمن اطار الدولي بما فيها اللي بتروح للسوريين. ما في يكون نحن ناسيين كيف ركبت هي الميليشيات، كيف روضت الناس، وين رايحين، كيف فيشت العالم، مين الازلام. نحن بنعرف طيب انه البلديات والمخاتير هن عم بيتعاملوا مع ناخبين يلي ما لهم علاقه بالمقيمين فعليا، ولو شو ما شرحنا لهم ولو شو ما سعيوا خيرين انه يضبطوا هالقصه ما حيقدروا يلغوها. المختار او رئيس البلديه بالنسبه له يلي بيهمه ناخبينه هيدول يلي تسجل جدهم سنه 2. يعني بتعتبر انت اليوم انه الاحزاب عم تاسس لارضيه 100% مجدده عوز يعني اكثر من الدوله 100% عم بتجهز نفسها، عم بتجهز عدتها يلي اساسا هي ربيت عليها بالثمانينات تترجع تتحضر للمرحله الجايه تحت ستار الكورونا. هذا منه شيء بريء ابدا. طيب اليوم دكتور الحكومه اقرت 400,000 ليره، ما بنعرف كيف بدها تتوزع وعمين بدها تتوزع. يحكى انه اللي هن الاسر الاكثر فقرا محطوطين في لوائح بوزاره الشؤون الاجتماعيه. هل هيدا بيكفي؟ يعني اليوم نحن عندنا فقر وجوع ناتج عن انهيار اقتصادي صار جديد. مفهوم. لا لك شغله، بدنا نميز اول شيء. في ناس بالاداره ويمكن في بعض منهم بالحكومه يلي عم بيجربوا يعملوا شيء منيح، بس الصوره مش هيك. هي حكومه واجهه، ما في حكومه، هي واجهه. وخير دليل على ذلك انه كل ما بتتفركش باي قرار بيجيها الامر من وراء بتبلط فورا. كابيتال كنترول والتعيينات القضائيه وتعيينات مصرف لبنان وكل القصه. وبالتالي بمعرض اللي عم تتفضلي فيه، هيدي الحكومه جاي عم بتقدم مساعدات للاكثر حاجه مش الاكثر فقرا، لانه كلنا بنعرف انه ليستة الاكثر فقرا كيف تفبركت. مزبوط. بوقتها بال 2010 كنت بالحكومه وصار عليها مشاده شديده، لانه كان واضح من اول الطريق انه هيدي كل واحد بيجيب الفقره تبعوله. مين اللي جايب وقتها؟ بما انه كنت حضرتك. كلياتهم كيف كل واحد بيجيب ليستا يعني بيقول هؤلاء هن الاكثر فقرا. اول شيء بيوظف ناس بخصوه كمحققين، وبعدين بيصير مع البلديات وكذا، مثل ما كل تركيبه هذه السلطه راكبه، مش شيء غريب. الحكومه يعني داركت هالشيء وقالت الاكثر حاجه. طيب الفرق هون كثير اساسي، يا اما الناس تشعر انه عندها حقوق بحكم واقع موضوعي، يعني مهن معينه، اعمار معينه، ناس عندها عاهات معينه، هيدول لهم حقوق مش مساعدات، حقوق
انتبهي، يا كمواطنين. اما أكيد. بدهم يعيشوا على المساعدات. والشيء اللي بينحط بظرف معين دائما الظرف عندنا استثنائي، اكيد ومؤقت، دائما استثنائي ومؤقت، وما بيتاخد ولا قرار الا بصفته مؤقت واستثنائي، وهو اللي بيبقى الشيء اللي عم بيرسل اليوم عم بينعمل تيبقى بين منطق الحقوق يلي هو يرسي منطق علاقة مواطن أو مواطنة بدولة، ومنطق الإعانات والمساعدات يلي بتستتبع حكما شراء الولاءات والذمم فيه هو. بس كيف بدك شو بدها تعمل العالم؟ خلينا تتأمن حقوقها. عفوا رح نوصل للعالم. خلينا نحكي عن هالنقطة تسمحي لي بعد شوي صغيرة. تقدر الدولة تقوم بهذا العمل، يعني أن تثبت حقوقا للناس، أول شيء بدها تعمله بدها تعرف مين الناس. بدها تعمل تعداد للمقيمين، نعرف مين هاو لبنانيين وغير لبنانيين، أعمارهم، ذكور إناث، معلمين، مرضى، شو بيشتغلوا، وين ساكنين. هيدا الشيء بالتحديد يلي وأما طرحته بمعرض تطبيق التغطية الصحية الشاملة للمقيمين استثار رد فعل هايل. ليش؟ ليه؟ لأنه فهموا دغري ما بيلقطوها، بس بعدين بيرجعوا وبيفهموا انه لما بده ينعمل تعداد للمقيمين معناتها كل منظومه العائلات والافخاذ والطوائف بدها تتفكك، لانه يصبح كل شخص مقيما حيث هو مقيم فعليا، مش محل ما بي جده وبتجيب مفتاح الانتخابي وعائله فلان وعلان بالضيعه والى اخره يلي بينلقطوا مثل العنقيد باعناقهم. هيدا معناته انه ما بيحق للدوله تسال اي واحد شو دينه، هو بده يروح يصرح إذا ما بده يكون مواطن بالمباشر، إذا بده يبقى خاضع لمنظومة طائفية فترعاه الدولة. هيدا كان مدخل بوقتها وهو مدخل اليوم لإقامة تعداد فعلي هذه المجموعة البشرية يلي بده يتحمل مسؤولية تجاهها، يعرف من مين مكونة. نحن مش بس ما بنعرف، هناك تصلب وعناد فظيع كي لا يعرف مين هن يلي بيشكلوا هذا المجتمع في لبنان. طيب اليوم الناس عم بتقول شو بدنا نعمل، شو فينا نعمل. في خطة تسمى خطة الإنقاذ الاقتصادي عم بتقوم بإعدادها الحكومة. ما رشح من تقرير الاستشاري لازارد عمل حالة هلع. اليوم عم بيقول وزير المال لا، ما في اقتطاع من الودائع فوق $100,000. أولا شو رأيك أولا تقرير الاستشاري؟ أول شيء هيدا مش تقرير الاستشاري، هيدا مسودد. لا شو هو؟ هيدا مش استشاري قاعد ببيته كتب شغله وعملوا له عقد وما دفعوا له وبعدهم ما، مش هون القصه، وبعتها بالايميل. لا، هيدي الصيغه نمره 41 يلي نتجت عن اجتماعات هيئه يلي بتضم نص مجلس الوزراء بما فيهم رئيس مجلس الوزراء. وبالتالي هيدا مش تقرير استشاري. هلا لانه في بعض الوزراء ملبكين اصروا انه ينحط فوق انه هيدي مسودة. هي مش مسودة، هي مش استشاري بعت ورقة تيتبروا منها. هيدا اجتماع وعم ينبثق عنه. هيدي سياسة الحكومة. اللافت بهالمجال انه ولا واحد من يلي مفترض يكونوا مسؤولين بهالحكومة عم بيكون عنده الجرأة يقول خيي نحن هيدي سياستنا. لأقول لك شغلة، هيدي الحكومة اجت بعد حكومة من غير شر الوحدة الوطنية يلي كان فيها مندوبين مباشرين للزعماء الستة وبعض الحواشي. طيب هيدي الحكومة اللي كانت قبل لما أخذت 7-8 شهور تتألفت ومتخانقين على مدري مين وكذا، جينا بحركة مواطنون ومواطنات بتشرين الأول 2018 بلغنا الزعماء الستة ومصرف لبنان والمصارف وسفراء الدول الخمسة الدائمة العضوية. وقتها اجتمعتوا معهم طبعا وراها انه يابا الافلاس حصل، انتوا بالتركيبه اللي فيها شو ما كان بيننا وبينكم تاريخ مسؤولين عن المجتمع، انتوا مش قادرين بالمنظومه اللي انتوا فيها تديروا افلاس بلد، وبالتالي تعالوا نفسر لكم شو القصه ويكون عندكم الدرجه من المسؤوليه والجرأه تتحيدوا كي ياتي من يستطيع اداره المرحله الانتقاليه دون ان يكون اسيرا لطوائف ومحاور إقليمية وفلان وعلان. تهمت وقتها حضرتك بأنه عم بتحاول تكون عم بهول، ومش بس عم بتهول، لأنه هناك مسعى لأنه تستلموا أنتم المسؤولية وأنه هناك مطامع. الفرق بيننا وبينهم أنه نحن بنعرف أنه هاي المسؤولية بده يكون الواحد
معتبر انه عنده غايه بالحياه ساميه لدرجه ليتحمل هذا الارث اللعين يلي عقلهم صغير وفكرهم انه لحسه عسل، هيدا بيكون يا غبي يا مجرم. خلينا نكون مكملين. طنشوا الفوا الحكومه هيديك، حكومه الوحده الوطنيه يلي فيها كلياتهم، ما ننسى مش واحد يعمل حاله معارضه والثاني عمل حاله بطل وعم بيضحي للوطن وكذا، ماشي الحال. هيدي الحكومه يا ستنا، هيدي عرفتي قديش دفعت من القليل الموجود من الدولارات في المصرف المركزي لحملة الأوروبوند خلال ولايتها من وقت ما بلغناهم لوقت ما بطلت؟ قد ايه؟ 7 مليارات و700 مليون دولار. دفعت 7 مليارات و700 مليون دولار وعلى قلبهم مثل العسل، وعارفين انه التفليسه وقعت. ما بعرف اذا عارفين. كثير صعب بلبنان مثل الدبس والطحينه تنزعي الخلطه الجهنميه يلي هي الجهل والمكر، كثير صعب. بقى دفعوا 7 مليارات و700 مليون دولار، هيدي غير مدفوعات محمد شقاير لاصحابه. طيب دولارات، انتبهي دولارات يلي اليوم نحن عم نشحد لنجيب دولارات تنقدر نعمل فحوصات للكورونا للشباب والصبايا بوزاره الصحه وبالمستشفيات، لسيما مستشفى بيروت، يقدروا يقوموا بالشغل اللي عم بيقوموا فيه، مع العلم انه ما ننسى هدول ما كانوا عم يقبضوا معاشاتهم عن الشيء. دفع 7700 مليون دولار واني واقفين على فرد اجر كلياتهم. انتبه الزعمه السته، يعني العونيين وحزب الله وامل مع تشريع ضروره كمان. ما ننسى انه مجلس النواب عم بشرع كان هؤلاء الدفعات. يعني لا الدفعات ما بدها تشريع لانه هيدا قروض من قبل، ودي مستحقات او مستحقات دفعون على قلبهم مثل العسل. هلا فاقوا انه لازم ما ندفع، هلا فاقوا انه هن حريصين على اموال المودعين. هلا حاج كذب بقى قلتي لي عن الحكومه. خليني ردك للحكومه. الحكومه لما تألفت هيدي الحكومه، هي كيف تألفت؟ لانه لما الناس انفجعت واكتشفت للاسف متاخرين كثير الحدث السابق انه لها عم تخرب السنه الماضيه، ونزلوا يتظاهروا ويعبروا، انقسموا فورا هودي السته. 3 عملوا حالهم هن معارضة على أساس قال لهم عقلهم هيك بنركب الموجة أحسن ما تطيح فينا، و3 هوديك قال لهم عقلهم اجت من الله هيك بنرتاح على الطاولة، قال له الضيوف. بس ما فينا نطلع لحالنا، مستعاروا بواجهة هي الحكومة. جابوهم هودي الجماعة على اختلاف تاريخهم وموقعهم والى اخره. انتبه صار لهم قديش 3 شهور تقريبا. هلا توصلوا لدرجة المعرفة انه بلد مفلس، اخذت معهم 3 شهور تيوعوا انه مفلسين. طيب هل لحقوا وصلوا للمعرفة. ما بكفي المعرفة، ورا المعرفة إذا كنت بموقع المسؤولية مش أيام شم الهوى، بدك المعرفة ضرورية. ورا المعرفة بدك الجرأة على تبني طرح واضح يعطي صورة ووجهة. هاي القيادة. شربل اليوم حضرتك عم بتقول ثاني شيء الجرأة. المعرفة تأخروا كتير توصلوا لها، الجرأة ما حدا مسترجي يقول انه هيدي سياستنا، وحرية القرار شفناها بكل ما بيتفركشوا بأصغر تعيينه ببلطوا. طب اليوم اعتبر حضرتك انت بموقع المسؤولية وتوفرت المعرفة والجرأة لديك، واليوم انت اليوم مش من سنة ولا من سنتين، هل هناك من خيار آخر؟ طبعا. شو هو الخيار؟ هل ده اللي الناس بدها تعرف يعني شو اللي مطروح وشو اللي بأوائل تشرين الثاني من 2019 قدمت حركة مواطنون ومواطنات برنامج لإدارة المرحلة الانتقالية واضح جدا ومرحل بالأسابيع. بينطلق من شغلة، أول شيء بدها تكون حكومة عندها صلاحيات تشريعية استثنائية، لأنه لما الواحد عم بيتعاطى مع مسائل بهذه الدقة وهذه الخطورة وهالقد مؤلمة للناس، ما في يقعد يطلع خبرية وبعدين بنبعتها على مجلس النواب من غير رأينا. بده يطلع القرار وفي تفاوض مع الخارج. بده يكون عنده صلاحيات استثنائية تشريعية. ماشي، توفرت هذه الصلاحيات. هيدا تتوفر بده يكون هالشكل على اساس عندنا مجلس نواب وما عندنا مندوبين عن الست زعماء مجلس نواب. بده يكونوا هودي الست زعماء او قسم منهم ارتضى أن يحصل انتقال سلمي للسلطة لفترة انتقالية 18 شهر. وقتها تعطى الصلاحيات الاستثنائية. هذا الإخراج الشكلي. طيب هيدي الحكومة أول شيء بتعمله هو تقوم بجرد دقيقة لما هو متوافر في البلد من العملات الأجنبية، مصرية غير مصرية كله سوا.
بدها تقوم فيهم هو. قد ايه بتتوقع يكون متوافر؟ ما بتوقع. رح ردل لك عليك، اسمحي لي نانسي، عم بيسالني سؤال في راس كثير مهم الناس يعرفوه. هيدا اعلن ونشر. خلينا نكمل. الجردة بالموجودات الفعليه، مش الاشياء يلي مزعبره او الاشياء يلي مرهونه ومربوطه بما يتضمن الذهب، لانه كثير مهم الذهب، عملنا حمله طويله عريضه عن الذهب ما حدا سال. انما تتضمن ايضا تعيين سفراء مخولين بثقه فعليه، مش سفراء هذا بخص فلان وهذا بخص فلان، هذا بيبعت تقرير لفلان وذاك لفليتين، كي يجري تفاوض فعلي مع الدول المؤثره والمهتمه فينا لمصلحتها طبعا، تنعرف قديش قادرين كتقدير مقبول نحصل عليه من تسهيلات نقديه او اقتصاديه. انطلاقا من خلال هالفتره، هي فاتخذ لها شهر، خلال هالفتره بمرسوم تسهيلات نقديه، عم نحكي قروض، يعني عم نرجع قروض، هبات او تسهيلات تجاريه. انتبه، في يكون تسهيلات تجاريه، في يكون انه نحن بنأمن لكم قمح او مازوت وبنقبض حقه بعد فتره معينه. اوكي طيب، هيدي الفتره اللي اسمها الجرده من دون كل الكماله ما لها معنى، بنكون عم نخبط بالعميانه. طيب، هيدي المرحله بتكون خلالها بمرسوم اجتراعي تم تجميد كل الذمم الماليه، يعني الديون والايجارات والاخره تتجمد، تما يخلق اثناء الجرده اخبار تخلي الاقوياء ياكلوا حق الضعفاء ويستبقوا الحدث والى اخره. طيب، يلي ذلك في المرحله الثانيه ارساء بالتوازي شغلتين، من جهه ارساء الحقوق، يعني التغطيه الصحيه الشامله ومجانيه التعليم فورا. هيدا معناته زياده الخسائر، انتبهي، هذا اللي جاي اقول لك اياه يعني. طبعا زياده الخسائر، لانه الدوله اول دائن على الدوله هو المواطن بحقوقه، قبل المال وقبل السند وقبل الوديعه وقبل البنك وقبل مين مكان، هو حقوق المواطن، والا ما في دوله وما في مواطن. هيدا بده يزيد الخساره اكيد، بس هيدا بيعزز شرعيه الدوله وتماسك المجتمع فورا من دون تردد. هيدا بيتغطى بالمال وبيتغطى بما يلزم من اجراءات لتامين الخدمه. يعني مثلا اليوم بالكورونا مش بنروح بنشحد من مدري مين ياجرنا اوتيل، لا سيما اذا في اوتيل معمر على الاملاك العامه يصادر فورا. ما ننسى هذا تبع رمله البيضاء، بحاله التعبئه لازم يقدروا يحطوا ايدهم عليه ومش يدفعوا لهم بدل. بدها شوفي الاشارات، هي الشغلات الصغيره الناس لازم حتى قلقها اليوم ما يخليها تغفل عنا، لانه هي بتاشر لشغلات خطيره. طيب، اثناء هذه المرحله توضع من جهه يتم اعاده هيكله الجهاز المصرفي، لانه قبل ما نفاوض مع المصارف ومع الدائنين بدنا نعرف هالجهاز المصرفي بناء على الجردة شو الدور المطلوب منه لقدام، شو بده يصير. كيف يعني إعادة هيكلة يا دكتور؟ زي مؤسسات خاصة، يعني كيف بدك تعمل إعادة هيكلة؟ يا حبيبي شو مؤسسات خاضعة لقانون بمراسيم اجتراعية. بس بتقدر تسكر بنك أو تصدر تقدر تدمجهم طبعا. خي المصارف اليوم هي مفلسة، كل المصارف في لبنان تقنيا مفلسة بتقرير رسمي صادر ولو لم تتجرأ على تبنيه من حكومة الواجهة اللي موجودة عندنا. ما هيدا الشيء حصل يا خيي، بدنا نقر بالواقع، مش لانه عم ننذر انه رح نوصل لهون صار لنا 10 سنين و15 سنه معناتها الناس صاروا معفيين يقروا. الازمه اللي حصلت هي معلنه قبل حصولها، انما منكر حصولها بعد. طب اعاده هيكله الجهاز من هون وراء من هون وراء بده ينتقل الواحد بالمرحله الثانيه الثالثه الى شغلتين: إرساء شرعية الدولة، يعني التعداد وإقامة نظام موحد لكل المواطنين في علاقتهم مع الدولة، ما عدا من اختار كفرد أن يبقى عضوا في طائفة فيكون بالواسطة، تيكون في شرعية. لأنه لما أنت عم تجي بتوزع خسائر بشكل هادف لتنتقل إلى وضع اجتماعي لا يشبه ما كان سابقا أو ما يكون ألعن منه، بده يكون عندك دولة عندها شرعية مقتدرة. هيدي الشرعية بدها تكون جاية من أنه تستمدها من الحقوق التي تثبتها ومن التجرؤ من قبلها على إعلان سياساتها. يعني إلغاء النظام الطائفي والدخول لا يلي بده يضل منه متجرئ، هيدا هو استثناء. يلي بحب يضل هو
مش مواطن بالمباشر انما عبر الطائفه. بلكي صدمت بانه الغالبيه كانوا ما بدهم يكونوا مواطنين بالمباشر. ما عندي، بعرف بلدي كثير منيح، رح يكونوا نسبه كثير كبيره، مش مهم. هيدول مواطنيننا بدنا نحميهم. نعم. بس مش لانهم هن هيك زعمائهم بيعطلوا حاجه حيويه للمجتمع اللي هي اقامه دوله فعليه. طيب هون وبالرايح بيصير عمليه اعاده تاسيس الخدمات الاساسيه، يعني النقل، الكهرباء، اعاده النظر بالنظام الضريبي، واهم شيء السعي ليل ونهار تما يحصل يلي مرجح جدا يحصل، يلي هو مد جارف من هجره كل من يستطيع الى الهجره سبيلا. لانه الخساره يا نانسي فراس اهم من خساره الدولارات والمصاري، هي شباب. خساره الناس تهاجر. هيدا المجتمع اذا بدنا نطلع شو صار فيه بعد الحرب، هاجر له مليون شاب وصبيه وصار فيه خسارات بمئات مليارات الدولارات. شو يلي ثمنه اكبر؟ هجرة الناس، لانه المصريات بتروح وبتجي، بس المجتمع لما بينصاب وبيصير متخلخل قيمه وعلاقاته والى اخره، هيدا بده عقود او قرون تيرجع يجلس. وبالتالي هيدا اللي عم نحكيه هو مشروع ينهي وراها، هيدي بتخلص 18 شهر وقتها على اساس القانون يلي مندرج ضمن عم بقول لك ايه بينعمل انتخابات، والا مثل ما رايحين اليوم ما في انتخابات ولا في شيء. نحن اليوم يلي عم نشهده ابدا مش هيك، عم نشهده هو انه الحكومه وصلوا هدول حكومه الواجهه ما في مصاري، مش قرروا وقف الدفع، اقروا انه ما وقفوا يدفعوا. ما يلي جيبون كانوا عم يدفعوا قبل الجمعه، كانوا عم يفكروا لحد وقت قريب انه اذا بندفع او ما بندفع. تمام، ما في طريق يعني. اذا ما في قرار. انتبه، في اقرار بالواقع، بلشوا يكتشفوا. وصلنا بعدين قال بدنا نعمل كابيتال كنترول. بخي شو كابيتال؟ انت بتعمل كابيتال كنترول لما بدك تحافظ على كم معين لانه قليل من العملات الاجنبيه. لما ما بقى في ولا دولار عند ولا بنك وكل الدولارات على شحن موجودين بمصر، عم تعمل كابيتال كنترول عمين. ما في كابيتال لتعمل له كنترول. راحوا كابيتال ليش الكابيتال كنترول كل مبرره كان اعطاء تغطيه شكليه لحاله توقف المصارف عن الدفع. لما قامت عملت شويه ضجه، نفس الطرف يعني حركة أمل يلي حملت الوزير غازي وزني مشروع الكابيتال كنترول، قالت له اسحبه، طخ ضرب الوزير. تعيينات القضائية كذلك الأمر. وصلنا لمصرف لبنان، هن واعيين شوي شو الدور يلي مطلوب اليوم من هيئة المجلس المركزي ولجنة الرقابة، وأهم شيء مفوض الحكومة لدى البنك المركزي. طب مفوض الحكومة لدى البنك المركزي مين؟ في واحد من بيت معلوف كان، بعدين واحد من بيت المعراوي. تعرفوا انه بقانون النقد والتسليف مفوض الحكومه بماده صريحه له ان يطلع على كل عمليات وكل مستندات المصرف المركزي. مطلع هو؟ اكيد لا، وبيخبر وهو مدير عام في وزاره الماليه. طيب هيدول الاثنين ووزراء الماليه يلي كانوا مشرفين عليهم، كيف دخلك ما بيعرفوا شو في بمصرف لبنان؟ شو هالخبريه هي؟ شو هالخبريه؟ قال قرر مجلس الوزراء يكلف وزير المالية يعرف شو فيه بمصرف لبنان. عم نضحك على مين؟ يعني هن عارفين أو هن ما كان بدهم يعرفوا. تماما. ما في حل. وبرجح الثانية. وصلنا يلي هلا بدهم يعينون بمصر. مين بدهم يعينون؟ هذا بده يعين مصرف لبنان. شو بده يعمل هذا؟ هيدا بده يجي يقوم باللي كنت عم بقول لك اياه فراس، اللي هو يعني إعادة بناء جهاز مصرفي في هذا البلد يستطيع أن يواكب المرحلة الانتقالية الصعبة اللي دخلنا فيها. مقلعين من إفلاس، ادخار ما في، شح بالاستيراد وخوف على انهيارات متسارعة في الليرة. الناس فقدت مش بس مدخراتها إنما أيضا مداخيلها. طيب هيك حالة جهاز المصرفي ما بيكون أكيد شيء بيشبه الجهاز المصرفي اللي قبل. هن واعيين الزعماء الستة مش الواجهة لما قعدوا يتخانقوا انه انا بدي هذا زلمتي وهذا زلمتي. بس هن بحجه الحكومه ورئيس الحكومه حسان دياب انه بحجه تميز تعيينات مثل اللي كانت قبل وقف الموضوع، يعني كان هذا المبرر. هرب يعني هرب. لو عندك حكومه بتعين هيدا خير دليل انه هيدي واجهه وبس. كيف هالحكي هذا؟ هل هن واعيين شو المهمه يلي بده يتحملها هالفريق هذا؟ واعيين
لما كل واحد صار ينتدي بزلمته. طب هلا هون ايضا على يلي لعب هاللعبه وعلى يلي بين عدم وجود جرأة لديه ولا حرية قرار. بلكي تكتيك سياسي انه اجل التعيينات ليكون تجاوز اجل التعيينات والناس عايشه بالخوف، فقدت مداخيلها وفقدت مصرياتها. عنده طرف التأجيل. هو هذا السؤال. عنده طرف التأجيل. فقدت دكتور شربل الناس مصرياتها، اموال المودعين، هل هناك من طريقه برايك يعني هلا عم بخوفون بالهيركات بوقت عم ينقال ما في مصاري؟ هل رح ترجع مصاري الناس؟ هذا اللي كل العالم عم يسأل. لا كيف لا؟ يعني لا جاوبك بكل وضوح. خيي هودي المصريات يلي محطوطين بالبنوك باسم ودايع. نعم. طيب منيح، هدول محطوطين قسم بالدولار وقسم بالليره اللبنانيه وقسم مقيمين وقسم غير مقيمين. طيب هدول المصريات ليرات، فيها الدوله تطبع ليرات قد ما بدك. هلا عم يطبعوا ليرات بس بيصير في تضخم يعني بالاخر. عم يطبعوا ليرات للمساعدات، وهي خبريه انه نعطي 5 ملايين اللي لحد ال 5 ملايين نعطيه 8. عم نطبع ليرات. شو عم نعمل؟ عم بيطبعوا ليرات. ما طبعها هاي المساعدات وال5 ملايين. هيدي رح تاثر اكثر على سعر الصرف. هلا هي موضوع ثاني معك يعني. بس عم باكد لك كلامك انه سواء بمعرض المساعدات او بمعرض ابو 5 ملايين الفقير اللي نعم. طاروا مصرياته، هيدا بالحالتين طبع مصاري. اذا المودع بالليره سواء كان صغير كبير وسط فيك تطبع له بالليره، ما في مشكله. شو بتسوى الليره الله اعلم. اوكي. بالدولار خي ما في دولارات بالبنوك، يختصر الحديث ولا قرش. يعني لا 10,000 ولا 50,000 ولا 100,000 ولا قرش. شو ولا قرش؟ ولا قرش، ما في ولا دولار بالبنوك. طيب كيف في شويه دولارات بمصرف لبنان مثل ما تفضلتي وقلتي، يلي مسؤولين يعرفوا ما بدهم يعرفوا او بيعرفوا وما بيقولوا. يعني شو عم تقول؟ عم تقول اللي عنده مش 100,000 حتى اللي عنده 50,000 انه ما حيقدر تجيب دولارته. عندك انت بالبلد ككل ننسى التفاصيل. الدوله المصارف مدينه مصرف لبنان، مصرف لبنان مدين الدوله، المصارف مدينه الدوله، والدوله عم بتعطي كانت فوايد للمصارف تتسجل ارباح. كلهم هو الثلاثه عمليا تداخلهم وصل لنقطه يلي ما بقى في اي مبرر واحد يعتبرهم مفصولين عن بعضهم. كل واحد في كب الطابع على الثاني. وهلا البنوك الظاهر عم بيعملوا حمله ليقولوا انه حق على الدوله يردوا لنا مصرياتنا. هن لما دينوا الدوله ما كان معهم خبر يعني، بس معهم حق. ايه مصرياتهم عند مصرف لبنان. طيب مصرف لبنان لما عمل يلي عمله ما فاتوا معه المصارف بالهندسات الماليه. طيب هذا شيء بين المصارف وبين المصرف المركزي والدوله. بس هالمودع اللي اشتغل 20 سنه وجمع 50,000 وحياتك انا بعرف. بس هذا شو له بكل هالطوشه بين بعضهم؟ هو قال لك شغله عزيزي، بدنا نقرب الواقع، مش لانه الواقع ما بيعجبنا بنعمل حالنا انه ما شايفينه. هيدا اسمه المعرفه والجرأه. عذرا على التكرار، لما الواقع بشع هون بتكون الجرأة وحرية القرار على المحك. بدك تقر بالواقع. الواقع انه طاروا المصريات. ما بقى في اليوم بلبنان الا مبلغ شحيح من الدولارات كلياتهم عند مصرف لبنان انجا يكفوا لتأمين شغلتين: التموين الاساسي لفترة كم شهر، اوكي، وبعض التدخل بالسوق تيأمن مشتريات الحد الادنى من الانتاج او من السلع، من صنف ادويه من هون، شويه بضاعه تما توقف المعاد. يعني هذا معناته الهيركات اللي عم ينحكى 60% المبلغ الباقي ما حتقدر تسحبه حتى يعني. موجود. اذا شلت من هودي الدولارات واعطيتهم للمودعين معناتها شلت من قدرتك على استيراد القمح والادويه. ايه بس يعني اللي عم تحكيه حضرتك انه هال 60% الهيركات هي فعليا 100%. في 60% هيركات معلن وال40% ما بيلاقوا دولارات او تماما. هي يعني عم تحكي ب 90 او ب 95%. عم تحكي بنسبه نحن عاملين حساباتنا بكل دقه. النسبه هي بحدود 80%. طيب. اذا بدك تحتفظ بحد ادنى من موجودات لدى مصرف لبنان تتأمن الحاجات الأساسية. يعني هي المفاضلة، هي دعم القمح والمازوت. هلا فيك تلبسها هيدي انه بسجل لك اياها وبعد 20 سنة إن الله راد بنشوف. طيب بس بده يكون في جرأة. معلش كثير مهمة بحالات الدقة يكون في الصعوبة، يكون في جرأة. بس دكتور بالكلام اللي عم تقوله ما بقى في كبار مودعين صغار مودعين، خلص يعني مودعين. في كل شيء بدك، بيبقى كل شيء بدك، بس هيدا فعليا منه بقى دولارات. وهم انه نحن كان عندنا عملة اسمها الدولار اللبناني سقط. وكل مين ساهم بإدامة هذا الوهم وتعظيم الخسائر يلي اليوم ورثناها بده يتحمل مسؤولية. مسؤولية سياسية ستة. معلش ما كل واحد يتبرى ويعمل حاله هلا قديس
بدهم كلهم يتحملوا مسؤوليه، مش مثل بالحرب يلي عملوا الحرب رجعوا بعدين يديروا ما بعد الحرب على اساس انه وقعكم خليهم يديروها تنستفك شرهم. هلا مش يلي ادوا الى تفليس المجتمع بدنا نترجاهم دخيلكم ضلكم حريصين، لا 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 لا، لانه هيدول مستعدين تيبقوا بالسلطه انهم يواجهوا هالخيار، نبقى بالسلطه ويصير بالمجتمع يلي بده اياه وانا بضبطي بجماعتي، ولا بدهم يضطروا من باب المسؤوليه يجوا يقولوا خيي نحن عملنا واجبنا، عملنا جهدنا، عملنا خياراتنا، فشلنا، هذا المجتمع له فضل علينا. حتى هن مش رح يكونوا سالمين ببيوتهم بعيالهم، اولادهم رح يهاجروا. الامن ما حيضل مستتب بهيدا الشكل. نحن بمفصل هالقد خطورته. سؤالك عن الهير كات، ايه مزبوط فراس، الهير كات بيجوا بيقولوا لك لحد هالقد محفوظين مصرياتك بس بالليره نطبع لك اياهم، ومن هونيك بالرايح نشطب لك اياهم. شو الفرق؟ فرق مش كثير مهم. الفرق الفعلي وين؟ الفرق الفعلي انه بالمدى القادم شو بيصير على مستوى ملكية الأصول. يعني مين بيصير مالك أسهم البنك؟ مين بيصير مالك؟ لأنه البنك في عنده بناية وعنده فروع برا وعنده قصص. طيب عظيم، بس في شيء أخطر من هيك. في شيء انه هلا طالع موال انه خلي الدولة تدفع. طيب بدنا نرجع نحكي موضوع كتير أساسي. مين الدولة؟ الدولة شي زلمة هيك مننتفه يعني؟ الدولة هي الناس. الدولة هي الدواء اللي عم بينعطى ليلي مصاب بالكورونا. الدولة هي يلي قادرة تأمن الحد الأدنى من الأمن للناس بهلا جو القلق. ما في الواحد يجي يقول خلي الدولة تدفع. لا، الدولة بتدفع أول شيء للدائن الممتاز عليها اللي هي المواطن. حق المواطن. واللي بدر من يومين، هذا شيء استثنائي بهم، يعني سمعت فيه امبارح ومهم كثير، يلي بدر اولت امبارح عن اجتماع دعي له نقيب المحامين ببيروت، جمع كل نقباء المهن الحرة المنظمة بقانون والمعلمين ومندوبين من الضمان الاجتماعي تيجي يقول هذه المدخرات، عم نحكي عن مبالغ طائلة، عم نحكي عن أكثر من نص الشعب اللبناني، هيدي مدخرات فرضت من قبل الدولة على العمال والموظفين والمهندسين والأطباء والصيادلة والمحامين والمعلمين وكل هدول، فرضت عليهم من رواتبهم ومن تماما. وبالتالي هيدي هي مدخرات اجتماعية مش محمية كمان. مش لحظة، مش مصريات واحد حطهم لأنه تأمل ياخد فايدة أو كذا. وبالتالي هي بترتب مسؤولية على الدولة، ولا يجوز التفاوض مع البنوك والدائنين وبكرة صندوق النقد. وهذه المسؤولية المؤسسة لوجود دولة من ممثلة على الطاولة. هي خطوة جبارة، يعني بتعطي ضوء أمل لإعادة إرساء هالنقاش بسياقه الصحيح. وبدي أنهي، اسمحوا لي بشغلة. هي لما كل الحديث عم بيدور على الودايع والدين، مش هيك؟ نعم. طيب أي واحد، أنا أنت أي واحد من المشاهدين أو المشاهدات بحياته العادية هو شو الشيء اللي بيهمه شو عم بيشتغل، شو عم بيقدر يطلع، شو عم بيقدر يصرف، شو اللي بيعتبر إنه ما عم بيقدر عليه. إذن هو بيفكر دخل وإنفاق. بأيام العادة هو مش عايش بالبنك، دفتر التوفير شو فيه. الاقتصاد الحقيقي حياة الناس مش المال دينا وودائع. الاقتصاد الحقيقي هو عيشتهم، هو شغلهم، هو منتوجهم، هو علاقاتهم بيوم وبغد. وبالتالي هي الدفء. لما الواحد بده يوقع قدام حالة إفلاس مثل هي، أول شيء بده يفكر فيه كيف بدي يخلي العالم تقدر تأمن بشكل يحفظ لك كرامتها، دخل لليوم وقدرة على الإنفاق تحضيرا للغد. بمرتبة تانية مش بمرتبة أولى. بتجي شو عندي أصول بالبنك وشو علي ديون بالبنك. ما بيجوز ينتهي الموضوع كما لو كان عملية محاسبية، إنه كيف بوزع الودايع وكيف بوزع الديون. لأنه إذا انتقلنا إلى مقاربة محاسبية مثل اللي طاغية اليوم، كأنه عم نصفي الدكانة. المجتمع لا يصفى، المجتمع بده يبقى. كل هالمقاربة غلط بغلط، وهي خليط من عدم المعرفة وعدم الجرأة. طيب دكتور، اليوم الناس عم بتقول بهيدا الكلام بما انه المدخرات مثل ما عم بتقول طارت بالدولار، مش هذا الشيء تستوعبوا الناس، وانه فعلا نحن عم بيقولوا مستحيل. نحن بمجتمع الناس يعني كانت تدخر لانه عندها كمان دفع عم تدفعه.
هلا نصيحه للناس، عندنا اقساط مدارس، عندنا اجارات بيوت، مجانيه التعليم. لا شو بدهم يعملوا هلا؟ في اقساط مدارس مستحقه، شو بيعملوا فيها؟ هيدول المواطنين وبعرف مجتمعي وبيعرفونا كلنا سوا. نحن اليوم بموقع كتير دقيق، مش مثل ايام العاده 8 و14 ومهرجانات انتخابيه وفولكلور. نحن اليوم بمفصل تاريخي قد يكون اخطر من اندلاع الحرب بال 75. مش بوقت لعب نحن اليوم. وبالتالي انا المواطنين بعرف انه نحن عندنا تأييد، بس منه بوزن كافي تنقدر ننقذ هذا البلد بمشروع سياسي يحول الخسائر الى تضحيات لانه هادفي، عارفين وين رايحين، مش عم نقطع نهار وبحطها بظهر هداك وبهرب من القرار وبأجلها. طيب وبالتالي بشكل كتير واضح لكل هالمواطنين اللي بعرف مثل ما كان عم بيقول فراس انه قسم كبير منهم هن براسهم شيعة وموارنة ودروز وسنة وروم وما بعرف شو، هن هيك بفكروا، ما بعرف كتير منيح ولو مولاد هالبلد. هودي انا بدي حكي كل واحد منهم من زعيمهم لاخر واحد او وحده معترين فيهم. يا عالم وعوا وينكم انتم، وعوا وين رايحين، لا طائفتكم رح تحميكم ولا زعيمكم قادر يحميكم، من الزعيم لاخر واحد. كل واحد منكم مسؤول اليوم وبكره وبسرعه. يا اما بده يتجرأ يقول انه هذا الفيلم يلي عمره 15 سنه حرب و30 سنه زعماء الحرب واللي انضموا فيهم هذا خلص وبدنا نعمل دولة مدنية. حرية الدين طبعا، بس ما بيعود إلى معنى حرية الدين إلا إذا كان في دولة مدنية وإلا قطعان ماشية. هيدا القرار كل واحد قدام امتحان، رح ياخده ولا لا، رح ينقلب ميزان القوى ولا لا تجاه الداخل وتجاه الخارج. يلي عم بيصير اليوم كتير واضح من قبل هؤلاء الزعماء يلي كلهم قلقانين دايرين على الشحاده، كلهم رضيوا بصندوق النقد. على فكره هيدي اللي سميت المستشار هي لا مش نص المستشار، هيدي سياسه الحكومه بس مش بتصير جايين عم برجع بقول يقروا فيها. هيدي شو قايله؟ جربت تلطفها انه يابا عندنا خسارات 83 مليار، هن اكثر بس ماشي الحال. رح يوطى الناتج الى النصف، الناتج يعني دخل الناس من 55 مليار دولار سنه 2018 ل 30. يعني مع عدم التفاوت وفي ناس رح تنمسح مسح، بس بالمجمل مداخيل الناس الى النصف انتبهوا. اوكي، وقايلين اكثر من هيك، وقايلين انه اذا افترضنا انه قدرنا نقنع الدائنين تبعون الايرو بوند انه خيي رح ندفع لكم 25% من المبلغ و5 سنين بلا فايده، مين قال رح يقبلوا؟ ما رح يحجزوا على الذهب ورح يحجزوا على 100 شغله. طيب إذا كل هالفرضيات هيدي وإذا بسحر ساحر بقيت الدولار ب 3000 ليرة، ما اليوم صار ب 3000 ليرة، بيعلى بعد قد بالسوق السوداء مثل ما رايحين أكيد أكيد يعني ما حدا بيقدر يقدر الرقم، بس يعني كل ما حافظت بمصرف لبنان على كمية أكثر من الدولارات، يعني كل ما أعطيت أكثر للمودعين كل ما بتقدر تلجم صح. انهيار سعر الصرف. طب دكتور من وين الناس عم بتصرف؟ لحظة بس، لأنه في الناس عم تسأل أسئلة عن يومياتها. اليوم بيقولوا لك طب أنا عندي أموال علقانة بالبنك، بروح بعطيهم لصرافة شيك بخسر 30% 35% من قيمتهم، بيعطيني فريش ماني. من وين عم تجي الدولارات هي؟ يا ستنا معلش خليني اقول لك بس خليني اللي قلت وديك الساعه. ضمن كل هذه الفرضيات المتفائله خلص هيدا التقرير يقول نحن عايزين 30 مليار دولار، يمكن في 15 فينا نجيبهم بين صندوق النقد وسادر، وال15 الباقيين الله بيسر. سادر مش يعني مضموني كمان، ما في شيء مضمون. طيب ولاحظتوا انه كل يلي كانوا نحن ما بنقبل بصندوق النقد قبلوا بصندوق النقد. يلي عم بيصير يا سيدتي شو بدنا نحكي للمواطن، الزعماء اليوم عم بيستغلوا الكورونا تيرجعوا يضبطوا عدة شغلهم، كل واحد يضبضب جماعته من خلال كرتون تفييش تفييشهم وبحجة الجمعيات وما الجمعيات، يعني إعادة إحياء النظام الميليشياوي وتوزيع الكراتين. هيدا يحصل، هيدا عم بيتم قسم بشحادة من المغتربين الأغنياء من الطائفة، وقسم من خلال الدولة، وقسم جاي البنك الدولي عن جهل او عن خبث يمولوا بحجه الفقر. طيب هيدي من دون احصاء ومن دون تعداد ومن دون حقوق. طيب قدام هالشيء شو مصير الناس؟ يلي رح يصير هو التالي. اليوم اخرته الكورونا بس لانه ممنوع السفر،
هجرة كثيفة لكل من يستطيع إلى ذلك سبيلا، لأنه لما طاروا المصريات وراح نص الدخل ما بقى هين الناس تعيش هون. بأيام الخير كان يهاجر نص كل جيل. يلي رح يبقوا بلبنان من رح يبقوا بلبنان هن المساكين المعترين يلي رح يكونوا بغالبيتهم العظمى مضطرين يرتهنوا لهؤلاء الزعماء. رح نروح إلى وحدة من اثنين، يا إما بينعمل شيء ترتيب إقليمي وبينعملنا نحن نظام عسكري بيكون في توافق بين إيران وأمريكا تما يعمل مشاكل مع حزب الله والجيش والقصص، وهذا خطر جدي ما نفكره. ما ننسى ما الجيش معاشاته، ما ننسى سنة الماضية شو صار بالضباط، كلهم اجتمعوا يعني من وهبة قطيشة لوليد سكرية صاروا يحبوا بعضهم، طلعوا ميشيل عون. ما ننسى هلا اليوم شو بده يصير بمعاشات الجيش بعدها بالليرة. هلا هيبقى متماسك بده مساعدات. الامريكان شو عم بيحكوا؟ مساعدات الامريكيه للجيش. ما انتبه على كل كلمه. هذا اذا تركب شيء تركيب، والا رح نروح الى منطق مثل الصومال، كل واحد من الزعماء بيحاول يلقط منطقته ويهتم بجماعته. طيب. بعد ما يكون هاجر من جماعته كل من استطاع الى ذلك سبيلا. طيب والعالم اللي هي معطره اكثر، العالم تشرف تنضم للمشروع اللي عم نطرحه وما عندهم الا غير خيار. لا بس اليوم عم يسالوا بس بالدفعات الجايه شو بيعملوا بالاقساط، شو بيعملوا باقساط مدرسيه، بيدفعوا ما بيدفعوا؟ مجانيه التعليم، يعني ما بيدفعوا. طيب ثانيا لحظه، نحن عند مشروعنا مع يلي بيحبوا يشاركونا فيه معلن مجانيه التعليم. طيب وكل ما بدهم يضلوا مع الزعماء. كل القروض اللي اخذينها قلت لك القروض بيدفعوا للبنوك ولا ما بيدفعوا؟ عم يسالوا من ضمن الاسئله. ماشي، نحن بموقع مسؤول اليوم، بيدفعوا ولا ما بيدفعوا هيدا قرار كل واحد بياخده. انا فيني اقول لك نحن كطرف سياسي شو مشروعنا لإدارة المرحلة الانتقالية والإرث اللعين بشكل يكون بنفس الوقت توزيع الخسائر عادل، هم ده حاضر، إنما أيضا هادف، يعني يوصلنا لمحل يلي بيستاهل التضحية، مش عشوائي أو خبيث لإعادة تسلط أمراء الحرب ومن التحق بهم من المتأخرين. أنا بدي أشكرك دكتور شرب النحاس، أمين عام مواطنون ومواطنات في دولة. وبدك تشكريني لإلي كمان، بدي أشكرك كمان لإلك لأنه رح نكمل استثنائيا بتاني اسم. فجود لك وإن شاء الله ويعطيكم ألف عافية. مثل ما عم بيقول يعني نقدر بالآخر كمجتمع مدني كإعلام وككل العالم اللي نيتها جيدة، مش ضروري تحل محل الدولة بس نقدر نوقف حد بعض. أنت بتقولي لي شغلة بس يكون عم نمرق بمشكلة إنه حتقطع، إن شاء الله هلا على مستوى بلد كمان تقطع. ان شاء الله تقطع. بدي اشكر فراس واشكرك دكتور شرب النحاس. شكرا. ونحن بعد البريك رح نتابع بصامدون وبالجمعيات اللي بدات معنا واللي الجمعيات الجديده اللي انضمت وما زالت تعمل ليل نهار لايصال كل مثل ما بنقول نحن القروش البيضاء للناس اللي هي حقها اليوم انه نحن نوقف حد بعض. فاصل ونتابع.